عسى يسوع لإلهنا كل المجد، إلهنا مستحق كل المجد. أمين أمين. خلينا نحن رؤوسنا ونسكب قلوبنا أمام إلهنا القدوس. غمض عينك أرجوك وركز، ركز على حضور الرب في هذا المكان. قل يا رب أشكرك يا رب لأنك سبقتني وأعديت هذا المكان حتى ما أتي يا رب وأستمتع يا رب في حضورك يا رب. قبل كل شيء قل يا رب غسل أفكاري يا رب، نقي يا رب عقلي يا رب، نقي كل أفكاري، أنظاري وسمعي ولساني. قل جاي يا رب أني أريد أدخل إلى قدس الأقداس، جاي أريد أشوفك في هذا المكان وأستمتع في حضورك. وحدك مستحق يا رب ولك كل المجد، وحدك أنت مستحق. اخفينا خلف الصليب وكن أنت الظاهر في هذا المكان يا رب. بارك شعبك وجعلنا بالفعل يا رب أن نستمتع في التسبيح ونستمتع في الترنيم ونستمتع في الكلمة. بارك يا رب كل صوت يا رب وكل حنجرة وكل أنامل، بارك الكلمة ومتكلم، وكن أنت يا رب القائد في هذا المكان وفي كل حياتنا. جايين يا رب نريد أن نراك وحدك، اشرق يا رب بمجدك في هذا المكان. طبعا هاي الترنيمة من أحلى الترانيم في حياتي بالفعل، أحسها أحلى قصة حب، هي حب الله. محبة الله سمت مقاسها عقل الكبار، فوق النجوم ارتفعت ونزلت تحت البحار، إذ أذنب كل البشر أتاهم الرحيم، فدانا وشرانا بدمه الكريم. خلونا كنا نشكر هذا الحب، نشكر إله المحبة اللي هو حب سني، حب عجيب. حييت حين مسني دم يسوع الحبيب، لما الخطايا تكثر وتملأ القلب الشرور، لما الذين كفروا يبكون يرجون الغفور، حب الرحوم لنا يدوم بكل قوته، دم يسوع الرحيم يحيي الأثيم أحظى ببهجته. لو صار حبرا كل يم وورقا كل الفلك، وكل نبتة قلم والكل بالوصف اشترك، ما كتبوا وما وصفوا محبة الحبيب، فاقت سمت فاضت طمت مقدارها العجيب. أمين.